المجلس الاقتصادي الاجتماعي، النواب والأحزاب شو عم بيعملوا لمنع الانهيار المالي بالبلد؟ شو حجم الخسائر الحقيقي بالقطاعين العام والخاص؟ وشو عم يقترحوا الخبراء؟ وهل ممكن إيجاد حلول سريعة بلا حكومة جديدة؟ علم وخبر مع غادة عيد، الأحد 6:30 و5 المساء، مباشرة على MTV.